السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلقة أخرى من مكون الخضر، ونتكلم عن الجذر الأبيض. الجذر الأبيض أو بالفرنسية لو باناي، بالإنجليزية بارسنيبس. هذا نسميه باللغة المحلية في المغرب اللفت المحفورة. هو لفت أبيض مر، له مذاق مر، وعلى حسب يعني عنده تسميات كثيرة عليه. احنا كنا كنسميوها اللفت الوريكية، اللفت المحفورة، أشياء هكذا. ولكن معروف المذاق هو مذاقه، يعني مذاقه المر يشبه مذاق الرطبقة. الرطبقة نوع من اللفت، هذا يعني المدور، يعني وعنده بقعة بنفسجية يعني في المنبت. هذا الرطبقة تقريبا عنده نفس درجة أن المغاربة اللي كيعيشوا في أوروبا كيعملوه في الكسكس، يعني كبديل هذا الباناي، هذا الجذر الأبيض أو الجزر الأبيض. ولكن والجذر الأبيض يعني اسم هكذا، جذر أبيض بسيط جدا، لكن نوع ويعتبر من النوع من اللفت. ولما نتكلم عن اللفت يعني اللفت الأبيض الأصفر، يعني هذه اللفت فتقريبا نفس المكونات، لكن هناك يعني امتيازات يعني فيما يخص المذاق. يعني لاحظوا الناس على أنه مذاق مر، هذا ما يمكنش، يعني صعب يستهلكه الناس طازج. وتقريبا يعني في المغرب مع الأسف الشديد معروف في الكسكس فقط، يعني كيعملوا قطعتين ولا ثلاثة مع الكسكس، وهو يعني يجب أن يستهلك، لأن ممكن يعني تعمل طاجين مع المرق، ممكن يطهى مع الخضر، ممكن يطهى مع الشوربة كذلك، يعني على شكل يعني خضر مطحونة، يعني شوربة هذه ممكن كذلك مع الكسكس أو مع أشياء أخرى. لكن استهلاك يعني الناس لا يستهلكونه بكثرة لأن عنده مذاق مر، يعني وهذا المذاق يخلي الناس ما كيستهلكوش بكثرة. ولكن هو يعني خضرة قوية جدا، خصوصا الناس اللي عندهم أعراض، أشخاص مثلا. لماذا؟ لأن هو كيلاحظوا الناس على أنه جذر رقيق شيئا ما، ماشي بحال اللفت من منتفخ، ولكن هذا الجذر الرقيق مركز يعني أكثر من اللفت الأبيض، يعني المكونات مركزة أكثر، لأن فيه من جملة الفلافونويدات والأشياء اللي فيه هي يعني الكويرسيتين مثلا، والكويرستين فيه شيء من الميريسيتين، ولكن الميريسيتين تبقى في اللفت الأصفر أكثر. في أملاح معدنية طبعا، ويريد الأملاح المعدنية مع الخضر. بوتاسيوم، دائما نتكلم عن الخضر، هي بوتاسيوم، مصدر بوتاسيوم. ثم يمتاز هذا الأنواع كلها من اللفت تمتاز بالكالسيوم، شيء بسيط من النحاس، لكن اللفت الأصفر أكثر منه في النحاس، يعني نتكلم عليه كذلك. وفيه كالسيوم والفوسفور، وأنواع اللفت فيها كالسيوم مرتفع، يعني هذو كريسيفير، يعني هذو كلهم هذه المنتوجات هذو اللي عندهم هذا المذاق، يعني هي فيها مذاق يعني مواد أو مركبات كبريتية. يعني المذاق اللفت هو يخرج من الأنف، من الناس يمضغوه يخرج من الأنف من اللي يكون طازج. هذه أنا أقول بأن مع الأسف أن استهلاكه يعني جد بسيط جدا، ويجب أن يستهلك لأن خضرة قوية. ففي مركب الإنولين، لأن يشترك مع الخرشوف ومع يعني هذا مع السكوم ومع شيء يعني مع القرعيات في الإنولين، مكون الإنولين، ويجب أن لا يبقى لمدة طويلة في التربة. بعد الفلاحة كيخليوه لمدة طويلة باش يبقوا يحفروا ويبيعوا، لكن لما يتعطل يبقى حتى الفصل الصيف فيتحلل هذا السكر، كيولي حلو، ما كيبقاش مر، كيولي حلو، وربما يكون مشكل من بعد هذه. لكن يجب أن يستهلك يعني في وقته، فهو خضرة، هو هذه الخضرة ربيعية عليا. فصل الربيع يكون فيه هذا اللفت، هذا النوع من اللفت خضرة ربيعية يعني بامتياز. ما كيكونش في فصل الصيف قليل، يعني في فصل الصيف، رغم أن الآن بدينا ممكن أن نجد اللفت على طول السنة، ولكن لا، يعني الخضر يجب أن تستهلك في موسمها بكثرة وبقوة أحسن. فهذا مكون هذا الجذر الأبيض هو كيلاحظوا الناس على أنه كيسخن، يعني على شكل شوربة أو لما يأكلوه هو كيسخن طبعا. مذاق مر هو مذاق السلفيدات اللي فيه، هذا اللي كيعطيهم هذا المذاق. ثم كيسخن. لماذا؟ لأنه فيه فيتوستروجينات، وهذا الفيتوستروجينات الموجودين في اللفت هي مع الأسف النساء يعني ما كيحبوش اللفت طبعا، لأن الخضر يعني يميلون إلى الطماطم وإلى البطاطس، ويعني الخضر الباذنجانية والخضر الباذنجانية هي التي تسبب مشاكل للنساء، يعني مع الأسف. هذه السولاناسيا، يعني هذه الفصيلة السولاناسيا، الناس اللي درسوا علم النبات كيعرفوا
السولاناسيا فيها يعني ماشي غير هاد الاربع خضر، فيها يعني حتى نباتات سامه يعني اللي غنتكلموا عليها. فهذا يعني هذا الخرشوف يعني تقل فيه حتى يعني حتى الاكتينات، لان خضره قديمه يعني قديمه قدم الانسان ما كان يعرف لا بطاطس ولا اي شيء، كان يعرف هذه اللفت والبصل واليقطين واشياء هذه قويه يعني في هذه، والثوم والكرات، وهذه اشياء قديمه يعني كانت مع الانسان وعاش بها الانسان يعني الان ظهرت خضر حديثه وجديده، وهو لا ندري ماذا سيظهر من بعد، لأن مع التغيير الوراثي الآن أصبحنا نرى يعني بعض الألوان وبعض الخضر يعني بشكلها، ويعني حتى الفواكه يعني شيء غريب جدا. البارسنيبس هذا يعني الجدر الأبيض هو كما قلنا يعني أشياء مركزة، هو يعني رقيق جدا، خضرة صغيرة ولكن مركزة فيه. فمكون الفيتوستروجينات طبعا الفيتوستروجينات كيسخنوا، لأن من الأشياء التي تنشط الجسم يعني هذه كيحس الشخص سخون. لماذا؟ لأن الفيتوستروجينات كتضبط الهرمونات. لما تضبط الهرمونات، طبعا الضبط الهرموني يعني حرارة الجسم مضبوطة، ويعني أن الجسم ما كيحسش برعشة. لما تكون الشخص يحس ببرودة أو يحس برعشة أو شيء، فهنا كنسميوه حنا خلل في النقص هرموني، يعني هذه كنسموها الهرمونال ديفيشنسي، يعني كتكون هذه النقص او يعني لانسيفيزونس هرمونال، يعني كيكون نقص في هذه الهرمونات، كيحس الشخص بهذه البروده في الجسم. ويعني من قبل كانوا النساء كيعرفوا هذه الاشياء اللي كتسخن الجسم، كانوا كيسموها المساخن او المسخنات، يعني في المغرب كنا كنعرفوها باسم المساخن، هذا يعني هذا المصطلح المحلي. وكانوا كيعرفوا الاشياء اللي كتسخن، اللي هي الثوم، اللي هي الابزار، اللي هي الخرق والكركم، اللي هي القرفة، اللي هي بعض التوابل مثل حبة حلاوة والنافع اللي كان ينسون، والشمرة اللي منها الكزبرة، الحبوب الكزبرة كذلك كتسخن، منها زيت الزيتون، من اللفت، هذه اللفت كذلك يعني من الأشياء اللي كتسخن، منها السكوم، من الخبيزة، من هذه كلها أشياء يعني كتسخن. لماذا؟ اللي كتكون في فصل البرد وهي جيدة للجسم. يعني صعيب باش الأطفال يستهلكوا هذه الخضرة، هذه صعب. لماذا؟ لأن خضرة قديمة ومذاقها يعني قوي جدا، ويعني دل عليه you should like، يعني كنقولوا اذا الانسان ما حبهاش ولا حاجه وما صبرش لها ما يقدر عليها. فالناس الان يميلون الى المذاق الحلو، الى المذاق الحامض، يميلون الى المذاق المالح، حتى الناس يميلون الى المذاق المالح، لان هذه الانواع ديال المذاق الان التي يركز عليها الصناع هو المذاق المالح، المذاق الحامض، المذاق الحلو، يعني حتى المذاق المر شيئا ما، ولكن ماشي المر الحار. يعني هذا وضع هذا الفلفل الحار في بعض يعني الوجبات الهريسه هذه، ولكن كان يعني حتى يعني الطبخ المغربي ما معروفش بهذه. الطبخ الهندي نعم معروف بالبهارات، الطبخ التونسي مثلا، التونسي فيه الهريسه، ولكن الطبخ المغربي ما معروفش يعني بالمذاق الحار. يعني هذا يعني هذه يعني الهنود هم اللي عندهم هذا النوع من الطبخ، لانهم يضيفون توابل بكثره. هنا بلاد التوابل، علي الهند هي بلاد الابزار، بلاد التوابل. فيعني هذا اللفت المحفوره اللي كنسموها اللفت المحفوره او الجدر الابيض يعني باللغه العربيه، لو باناي بالفرنسيه، البارسنيبس ان انجلش. هذا لفت كان الناس يبسوه، كانوا يبسوه، النساء كانوا يبسوه، وكان في وقت ما يخزن مثل القديد. هذا هو، وكان يطحن هذا يعني كانوا كينكهوا به يعني هذا المذاق. مع الاسف الان ما بقاش. كانت وجبات مثلا فيها سميد الشعير مع بعض الاشياء التي تطهى، ثم كان يضاف اليها هذه في المنطقه الجنوبيه، منطقه سوس عندنا في المغرب معروفه. هذه المنطقه هذه عندها عاداتها الغذائيه وعندها تقاليدها الغذائيه، وهي من المنطقه اللي تعتبر خزان من هذه العادات الغذائيه، اللي منهم املوا يعني خلط زيت ارغان مع اللوز. لماذا؟ لان هذه المنتوجان كاينين في المنطقه هو يعني قوي جدا امله ماده هذه يعني زيت ارغان. اذا اجتمع زيت ارغان مع اللوز يعني قوه، يعني ان شاء الله غنتكلموا عليه. وهذه المنطقه هذه كانوا كيبسوا الصبار او التين الشوكي، التين الكوماتري يعني هذه الهنديه اكناري، وكانوا يبسوا اللفت كذلك. اللفت كاين حتى منطقه دوطات الحاج
ويعني المنطقة هذه الوسطى يعني الشرقية كان يعني كيبسوا هذه الأنواع ديال اللفت، وكانوا كيخمروا هذا اللفت، كانوا تيخمروه لمدة طويلة كيولي عنده مذاق أقوى يعني ما يقدروا عليه الناس هذا. ولكن هذه التكنولوجيا مع الأسف، هذه التكنولوجيا التقليدية الآن افتقدناها ومشينا لتكنولوجيا التعقيم وتكنولوجيا التصبير، وخلينا التكنولوجيا اللي كانت مع الإنسان اللي كان يتعلمها يعني هكذا في يعني عادي جدا كما يتعلم الأكل وكما يتعلم يلبس ثيابه، كان يتعلم هذه الأشياء هي بسيطة. ولكن يعني نحن في البحث العلمي علينا هذه الأشياء، المخللات اللي هي أنواع من ليمون سيترون هذا يعني الحامض، ولأنواع من الخضر كلها تخلل كلها تخمر يعني هذه. ولكن اللفت هذه اللفت المحفورة يعني بالذات هذا مع الأنواع اللفت كلها يعني، ولكن اللفت المحفورة هذه اللفت الجدر الأبيض هذا يعطي منتوج هائل لما يخمر هذا. فهذا فيه حمض الفوليك طبعا يشترك مع السكوم مع الهليون ومع الخرشوف، وفيه الفيتامين اي سي، فيه فيتامين شيء من الفيتامين اي كذلك قليل من الفيتامين اي، وفيه الفيتوستروجينات، هو قوي بالفيتوستروجينات. كيلاحظوا الناس على ان المذاق المر ومذاق القوي ثم كيسخن الجسم ان هي يعني قنبله يعني فيتوستروجينيه هذا اللفت المحفوره. لما نقول فيتوستروجين فهو يدخل في تغذيه النساء، لان المشكل الهرموني الان في العالم، الخلل الهرموني في العالم الان اصبح واضح واصبح يعني من العوائق التي تعوق جميع المجتمعات، لأن تقريبا النساء في البلدان الغربية أمريكا وأوروبا نسبة قوية أكثر من نصف النساء إن لم أقول جلهن يعني استعملنا حبوب منع الحمل لضبط الهرمونات، ليس لمنع الحمل، لضبط الهرمونات، لضبط الدورة الشهرية. وهذا أصبح لما نقول خلل هرموني نقول خلل غذائي، يعني ما كيجيش من الأشعة ولا من شيء، هذه خلل غذائي، أن نقص في الفيتوستروجينات ثم نقص في بعض الضوابط داخل الجسم التي من جملة هذا الخشاش الذي نتكلم عنه مع الأسف مقاش، حريق، حماض، السلق، خبيزة، مذبة الهليون، ثم هذه اللفت المحفورة، ثم بعض الأوراق التي سنتكلم عنها مثل الكزبرة ومثل كذلك البقدونس والكرفس، وهذه أشياء هذه كلها الآن استهلاك يعني متدني جدا، كيزوقوا الناس بالكزبرة ولا بالبقدونس ولا حاجة ولا شيء، ولكن يجب أن يستهلك على شكل شوربة، ليس نزوق به الأطباق هذه. ثم أن هذه اللفت المحفورة الناس كينكهوا بها الكسكس، يجب أن تستهلك. وإن شاء الله سيكون يعني برنامج آخر مستقل سنتكلم فيه عن تكنولوجيا، نحن نتكلم عن أسرار الأغذية، ولكن هناك برنامج آخر سنتكلم فيه عن تكنولوجيا القديمة، تكنولوجيا يعني التقليدية التي كان يستعملها الناس وكان يعلمها كل الناس، يعني كيف تحضر هذه الأشياء وكيف كانوا يتعاملون معها في الطبيعة إن شاء الله، لكي نستفيد من هذه الأشياء، لأن رصيد افتقدنا مع الأسف. وهذه الثقافة الغذائية نريد أن نحييها في هذه البلدان، ليس في المغرب إنما حاليا. كنلاحظوا على أن من مصر احتل يعني من صعيد مصر إلى مدينة طنجة في المغرب، هذو الأواني مثلا ديال الطبخ والشيء كانت نفس الشيء، وتخمير الزيتون كان بنفس الطريقة، ثم اللبن والسمن وهذه الأشياء هذه بالقديد كانت بنفس التقنيات وبنفس ماشي، بأن هذا الإنسان عرف يعني في هذه المنطقة هذه الأشياء يعني قوية. ولكن مع الأسف لما جاء البحث العلمي والتقنيات الحديثة فأخذنا أساليب حديثة ثم تركنا أساليبنا، عوض ما نطوروا أساليبنا التقليدية احنا أخذنا أساليب أخرى ثم تغاضينا عن هذه الأشياء، وكان ضياع في هذه المجتمعات. إن شاء الله نكتفي بهذا القدر، وإلى حلقة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.